السلام عليكم ورحمة الله. النهاردة معاكم إسلام كرم في فيديو شيق جدا جدا وممتع جدا جدا. أتمنى كل اللي بيشوف الفيديو النهاردة يكمل معايا الفيديو لآخره، لأنه فعلا سبيشال جدا وفي كل ثانية فيها تطلع بمعلومة جديدة ومفيدة. أولا النهاردة هنتكلم عن نوع من أشهر أنواع الزواحف المعروفة واللي شائع تربيتها في الأسر، ده طبعا سواء في الغرب أو في دول الشرق الأوسط. النهاردة بإذن الله هنتكلم عن الحرباء المصرية أو الإيجيبشن كاميليون. بإذن الله في الفيديو النهاردة هوضح معلومات وتفاصيل كتيرة جدا جدا بناء على معلومات مستخلصة من مواقع أجنبية، وبناء على خبرتي الشخصية وملخص تجربتي مع الحرباية. أولا الحرباية بتتواجد في قارة أوروبا، وعلى فكرة هي النوع الوحيد اللي موجود في قارة أوروبا من الحرابي. كمان موجودة في شمال قارة أفريقيا وفي دول الشرق الأوسط، دول كتيرة جدا مش هذكرهم المرة دي علشان ما أطولش عليكم، وعلى طول هنتكلم على سلوكها في الطبيعة. في الغالب الحرباية بتقضي أغلب وقتها على الأشجار، يعني نادرا جدا لما بنلاقيها بتنزل الأرض، وغالبا لما بتنزل على الأرض بيكون لوضع البيض أو ما إلى ذلك. الحرباية كائن هادي جدا جدا وانعزالي، أو ما بتحبش إنها تتواجد في جماعات كتير، ولو حتى موجود حربايتين في مكان واحد بيبدأوا بالتشاجر، وكمان لو ذكرين فانت مش هتسلم من المناوشات والمشاحنات اللي هتحصل، لأنها فعلا ما بتحبش تتواجد مع حرباء أخرى. طيب هل الحرباء بتغير لونها؟ طبعا دي حاجة أكيدة، ولكن في البداية حابب أقول بس إن تغيير لون جلد الحرباء بيقال إنه استجابة للضوء ودرجة الحرارة، وأحيانا بيكون للعوامل المزاجية دور في تغيير لون جلد الحرباء. ويقال أيضا إن تغيير اللون ما بيكونش بسبب رغبتها في التمويه، ولكن خلونا ما ننساش إن الحرباء من أكتر الزواحف البارعة في التمويه، لدرجة إنك ممكن تفتكرها جزء من الشجرة من كتر براعتها في التمويه. طيب إيه الألوان اللي بتغير ألوانها ليها الحرباية المصرية؟ بيتغير ألوان الحرباية المصرية لألوان محددة زي درجات الأخضر والبني والأسود فقط، وطبعا زي ما قلنا استجابة للضوء ولدرجات الحرارة وللحالة المزاجية. يعني على سبيل المثال لما كان عندي حرباية لما كنت بعزلها عن الشمس ولو فترة صغيرة، ألوانها كانت بتغمق تلقائيا على طول، وأول ما بترجع للشمس ألوانها كانت بتبدأ تفتح تاني. لاحظت كمان إنها لما بتكون موجودة مع حرباية أخرى بيتقاتلوا وبيتحول لونهم للأسود، يعني لما بيتحول لون الحرباية للأسود بيكون نتاج عن خوفها. كمان لو في ذكر عايز يجذب أنثى إليه بنلاقيه إنه بيغير لونه. كمان بنلاقيها ممكن تقدر تغير لونها للون الشيء اللي بتقف عليه، ولكن درجات محدودة من الألوان كما ذكرنا. يعني لو حطيتها على سجادة حمراء مثلا يستحيل إن يتحول لونها للأحمر، لأنها بتغير ألوانها لألوان محددة. يعني لو لون زهري مثلا على سبيل المثال مش هتجيبه، وأغلب الألوان الصعبة مش بتقدر إنها تجيبها. زي ما قلنا بتغير لون جلدها لدرجات محددة زي الأخضر والبني والأسود فقط. بس صدقني هتبهرك، لأنها بتعمل مجموعة كبيرة جدا ومتنوعة من الألوان الزاهية البراقة، وبنسبة 100% بتستطيع التموه مع أي شيء تقف عليه، وذلك رغم إن في ألوان بتكون صعب عليها شوية إنها تجيبها. ده بالنسبة للحرباية المصرية. في أنواع أخرى من الحرابي بتجيب الألوان كلها، وطبعا الإيجيبشن كاميليون في منها 4 أنواع فرعية. حابب أتكلم عن نوعين من الحرباء موجودين عندنا هنا في مصر، ألا وهما الحرباء الزراعية والحرباء الصحراوية. طيب أميز بينهم إزاي؟ الحرباية الزراعية بنلاقي أغلب تواجدها بيكون في المناطق الزراعية، واللي للأسف بتتعرض للقتل من قبل البعض. كمان بنلاقي إن لونها الأساسي بيكون الأخضر. أما الحرباية الصحراوية فهي شائعة في المناطق الصحراوية فقط، ولونها الأساسي بيكون الأصفر. طبعا قلنا إن أغلب وقت الحرباية بيكون على الشجر، فهي متسلقة بارعة جدا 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 وأستاذة في التمويه. طيب بتاكل إيه؟ الحرباية بتتغذى على الحشرات فقط زي الميل ورم وزي الكريكتس وزي الدوبيا. في الطبيعة ممكن كمان نلاقيها بتاكل العناكب، كمان بتاكل الدبابير، وممكن كمان تاكل الأنواع الصغيرة منها. ولاحظ كمان إنها بتاكل نسبة قليلة جدا من الفواكه، ولكن بنسبة قليلة جدا جدا جدا. وغذائها الرئيسي كما ذكرنا هو الحشرات. طبعا يستخدم لسانها لالتقاط الفريسة، وطبعا بيمتد اللسان لمسافة طويلة بعض الشيء وبيلتصق بالحشرة ومن ثم بتسحبه. كمان عينيها بتمكنها من رؤية أغلب المكان حواليها بدون جهد منها في الحركة، لأنها بتقدر تلفها، ودي حاجة بتمكنها من التموه والتمكين للفريسة. فسبحان الله يعني.
نيجي بقى للفرق بين الإناث والذكور. الإناث عادة بتكون أكبر من الذكور. النضج الجنسي بيكون بعد عمر سنة أو أكتر. وأثناء التزاوج بنلاقي إن الذكور بتتقاتل على الإناث، ولما الإناث بتضع البيض بتدفنه في الأرض، وبياخد وقت كبير جدا على ما بيفقس، واللي قد يصل لأكتر من شهور. الحرباء لما بتشعر بالخطر في المقام الأول بتستخدم التمويه. كمان بتفتح الفم بتاعها وتصدر صوت لإخافة المعتدي. ممكن كمان تنفخ جسمها شوية علشان تبين إن حجمها أكبر، خاصة لو كانت في مواجهة ثعبان، بحيث إنه يفهم يعني إنه مش هيقدر على ابتلاعها ويتركها وشأنه يذهب، زي أي زاحف بتعمل بيات شتوي في الشتاء. طيب هنختم بأغلب سؤال اتسأل عن الحرباية المصرية، ألا وهو إزاي أربي الحرباية في الأسر بطريقة مثالية. أولا لازم يكون عندي مكان واسع للحرباية عشان تتحرك فيه براحتها. ثانيا هنضع الأغصان الصغيرة أو فروع الشجر الصغيرة، وليكن حتى مصطنعة في الحوض. ثانيا لازم نهتم بتوفير الشمس أو لمبة UVB بديلة للشمس، لأنها بتحتاج لحرارة الشمس جدا جدا جدا. كمان هنهتم بالديكور بتاع الحوض. والغذاء كما ذكرنا هيكون الحشرات زي الميل وورم والكريكتس والدوبيا والسوبر ميل وورم. هنلاقيهم عند بعض هواة الزواحف، أو ممكن نلاقيهم متواجدين في سوق الجمعة. ناس كتيرة بقت تشتغل في الميل وورم لأنه ليه قيمة غذائية كبيرة، مش بس للزواحف، كمان للطيور والبرمائيات. فممكن إن احنا نلاقيه عند بعض الهواة. وكمان ممكن كمان بنفسك تعمل اكتفاء ذاتي من الأكل، لأن التفريغ بتاعه بيكون سهل جدا. ده بالنسبة للميل وورم. فأنت ممكن تعمل اكتفاء ذاتي من الغذاء عندك في البيت. نيجي بقى للنقطة اللي بعد كده، ألا وهي إنها بتشرب يعني المية بطريقة غير مباشرة. يعني المعروف إنها بتشرب من الندى المتساقط على أغصان الشجر. فالمفروض إنك هتستخدم زي بخاخة مية هترش بيها على الديكورات بتاعة الحوض كل يوم أو كل يومين. بالنسبة للأكل هتحط لها يعني أكل كل قد إيه؟ طبعا هتحط لها أكل يوميا، ده أفضل شيء طبعا. من أجمل الحيوانات ومن أجمل الزواحف اللي أنت ممكن تربيها في الأسر، واللي هتعدي عليك عموما، وده عن تجربة شخصية. أتمنى تكونوا استفدتم من الفيديو، وما تنسوش تعملوا إعجاب على الفيديو لو عجبكم، وما تنسوش تفعلوا جرس الاشتراك عشان توصل لكم كل الفيديوهات الجاية. أشوفكم إن شاء الله في فيديوهات جاية كتير، والسلام عليكم ورحمة الله.